صباح الانوار والورد البنات. هاني هبطت البالير، هذا اكبر شارع في جنيف معروف فيه les ماركات الكل. déjà هاني جيت قلت خليني نشوف ال soldes، نعرفش déjà ما هبطلوش عندي قديش، هاني باش نشوفوا تو. عسلامة البنات، شحوالكم؟ ان شاء الله تكونوا في خير. مرحبا بكم في ال chaîne نتاعي. نشكركم ياسر ياسر على التعليق نتاعكم، محلاكم محلاكم، ربي يفضلكم وربي يخليكم. ونشكر مدام حنان خاطر طمنتني عليها، ديما طمني عليك، وان شاء الله تكون بخير، وان شاء الله تكون صحتك جيده، وان شاء الله تكون لاباس وتروح لعائلتك ان شاء الله. شو ما فماشي، و en plus قلت خليني نصور لهم حتى شوية من ال soldes، على خاطر الحق soldes incroyables، عاملين 70%. تو هاني باش نمشي نشوف. واني والله البنات عندي برشا من الصيف اللي فات ما هبطلوش بالير، ماهوش بعيد عليا، ما هبطلوش، ما لقيتش الوقت، واحد تلهي في روحه في ال rendez-vous ات. توا عاد هاني قلت خليني نهبط نعمل طلة. الصغيرات بقاو في الدار كما تعرفهم، توا عطلة، وما تنجمش انت تقول لهم لا لا، يعني يخرج بالسيف، ما تنجمش تخرجوهم بالسيف البنات الاولاد، معناها هما يخرجوا يقعدوا وحدهم، يحب يخرج يحب يخرج، يحب ما يخرجش ما نجمش نفرسيه. انا وليت قصدت ربي، انا هاني جيت قلت خليني ما نبخلش، خليني نمشي نتمشى شوية وفي نفس الوقت نعمل طلة على ال soldes. نوريكم بالير. تو باش ندخل البنات الهاشيام ودشنبخ هنا تاع بالير نعمل طلة. بعد فما برشكا غادي وفما الكوب وكل شيء. نوريكم ال soldes البنات، هاو ال solde يبدا من هنا. ديال هاشين البنات 10 بلازير، والله باهية blazer robe. ريتو لهنا ال couleur ات noir يحطوه وحده، ال blanc يحطوه وحده، كل حاجة وحدها، هذيك اللي عجبني فيهم لهنا. تقعدش تلوج انت. هاو ال prix البنات، ريتو نوريكم الاسوام. ريتو هذه الهاشم، الناس اللي مش متدينه موجود، ال choix موجود. شوف الروبه دي، شوفوا البنات، هاو ال prix ب11.95. شوف محلاه، ماهيش متاع متدينين هذايا. 29. البنات نلوج على حاجة أنا تنفعني. تسيت. شوفوا البنات، شفتوا ال prix؟ رايكم البنات؟ شوفوا ال sac ب8 فرنك 95. فما برشا choix هنا كيما السراول البنات، راهو والله العزيز ب6 فرنكات. كي نوريكم هذايا، اخسروا هذايا سومو قداش، 6 فرنك 95، 11 فرنك و6 فرنك، تسمى بلاش فلوس بصراحة. ال choix كله موجود راهو البنات. هنا زيادة موجود، كل شيء موجود متوفر. هذه الهاشيام البنات، اما القماش الجين. شوفوا هذايا ب4 فرنك البنات. ها برشا choix. هذا كله لهنا تجين والدنيا الكل. باش نمشي نطلع كله soldé، باش نطلع الفوق البنات نلوج على شوميزات. توا خرجت من H&M البنات، كما قلت لكم ال choix موجود، اما انا ما لقيتش الحاجة اللي حاجتي بها، وال promo incroyable. اصيلو مش نتعدى ل Zara تاع بالير هنا نشوفها. قاعدة نلوج البنات على شوميزه يا اما تكون فيها شوية bleu يا اما blanc، واحدة منهم حصيلو. اما راهو ال choix موجود ما شاء الله. بصراحة جنيف معروفة بال soldes، الناس تجيها من كل بلاصة باش ياخذوا منها دبش les marques. كي طيح في الاسواق، طيح على الاخر معناها. باش نمشي البنات نعمل طلة على Zara، ومن بعد باش نمشي نتعدى نعمل طلة زادة على Bershka وال Coop. مال دمني جيت يعني لازمني نطلع عليهم الكل، نتفقدهم الكل ونطلع عليهم. اما الطقس محلاه اليوم، الناس كلها لبرا متمتعة، حد مولاهي في حد. شحوالكم انتوما؟ ان شاء الله تكونوا في خير. الحمد لله اني لاباس، تسألوا عليا الحمد لله وشكر لله. فما اخت البنات قالت لي Zara وما تحبش تبشها. اي انا ناس من الناس اللي ما نحبش الشوالق نتاعها. في تونس تباع فيها الروبه بك الحسبة، وهنا هي شوالق ومانيش مشيت لها déjà، راني فتها déjà مانيش مشيت لها. باش نمشي عملت لها على Bershka الساعة تاع ديجان هي باش نشوف تريكاوات الولدي. بالنسبة لي انا Zara ما تعجبنيش، وانا كمراه سامحني بالحجاب مانيش باش نلقى فيها ال choix نتاعي وشويلق وتبيع فيهم. والله هيك الساتان نتاع الاسواق نتاعنا نحن ذاك كي ب 3000 خير من القماش. تصوروا انتم تبيع فيه بك الحسبة، اما لهنا طيح في السوم 9 فرنك و7 فرنك، والروب البنات ب19 ب29، معناها ال choix موجود. السراول ب12 وب11 وب15، اما انا الحقيقة ما نلقاش ال choix نتاعي وما تعجبنيش. كل واحد وال choix نتاعو، كل واحد وش يحب، كل واحد والحاجات اللي يحبها. تلقى الناس اللي مش متدينه، ما انا متدينه ما نلقاش ال choix نتاعي. توني دخلت البيت ندخل Bershka، برود ما شاء الله. البنات Bershka طالعه للفوق باش نعمل طلع الفوق ونعمل طلع على نتاع الاولاد، surtout الاولاد نعمل طلع surtout. تو هذا البنات اخسروا Bershka، ها اسوام 9 فرنك. باهي تريكوات الشتاء راهو البنات، تريكوات الشتاء 9 فرنك، pas mal. Les vestes les chaussures البنات، ال chaussures ب14.95 اللي في تونس تحت تحسبهولك les baskets، تحسبهولك بس الحسب مش عارف. شوفوا الدنيا كيفاش، طقس محلاه، الناس تحوس تتفرهد ما شاء الله ما شاء الله بصراحة. عملت دورة البنات، تفرهدت الحمد لله، تمشيت خديت cadeau لبنتي donc نوريها لكم اكيد. توا هاني البنات باش نستنى ناخذ ترام باش نهبط في ال Coop بحذا قريب للدار، باش نمشي نهبط بحذا الدار بحسن. باش ناخذ ترام البنات، توا انا في وسط البلاد، باش ناخذ ترام باش نمشي نروح للدار، باش نهبط في ال Coop اللي قريب لداري، باش نمشي نشوف غاديكا الاسوام نتاع الشوكولا، فماشي برومو ولا حاجه، ومن بعد نروح direct للدار، خاطر توا هاي 11:30. الحاصل البنات، روحت عملت دورة ما شاء الله، درت في بلير. الحقيقة مشيتش ل centre المانور، ما كفانيش الوقت يا اخي روحت. لكن شريت حاجة واحدة مزيانة برشا وعجبتني عجبتني فلاشتني، وال solde نتاعها incroyable يا البنات. راهي باش نقول لكم قطيعة تفتق، وكي عجبتني فلاشتني déjà خديتها direct cadeau. déjà خذيتها باش نود بها بنتي، خاطر هي نجحت في القراية والكل، donc باش نود بها بنتي. ومازال نكمل نشري cadeau لولدي ان شاء الله كان سهل ربي. donc فلاشتني فلاشتني، راهي باش نقول لكم في ال solde، اللي يسكنوا في جنيف يمشوا لل Coop City. donc فيه الذهب، فيه كل شيء، فيه المناقل، فيه الخواتم، فيه الدنيا الكل حاصل موجودة فيه. donc اني مشيت غادي كده وجيت solde، donc كلمت عليه وعجبتني قطيعة تهبل وحبيت ناخذها نمدها لبنتي. donc قلت والله لما نصورها لكم شنو شريت هكا تاخذوا فكره، على خاطر ال solde نتاعها incroyable. راهو يا البنات 70% في المناقل. تصوروا نتوما المناقل كيس presque كيما منقالتي. ها باش نوريه لكم منقالتي انا البنات، منقالتي انا كيما هكا، ريتوها كيفاها، لكن انا منقالتي اغلى شوية هذه، لكن فما برشا برشا انواع اخرين. donc عاملينهم ب 60، عاملينهم ب60 فرنك، وفما اللي عاملينهم ب40، وفما اللي عاملينهم ب80. الحاصل نتاع رجال ونتاع نساء. وفما زاده les ماركات، فما السلاسل. عجبتني سلسلة تصوروا نتوما هي جيس، عجبتني فيها تعليقه هكايا وعاملينها ب15 فرنك. تصوروا نتوما جيس من 60 فرنك عاملينها ب15 فرنك. قطيعة تهبل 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 تهبل. او باش نصور لكم شنو شريت. donc هي قطيعة مزيانه، خديتها باش بها بنتي. هذه زلت جديدة و garantie البنات بالطبيعة 3 سنين. منقالة منقالة يا البنات. donc دونا، اسمها دونا كاران، donc معروفة ياسر ياسر في جنيف في سويسرا، مو غالية كيما جيس، كيما les marques الجيس راهو البنات، وكيما ميشيل كور، وكيما زادا كالفان كلاين. donc شوفوا ياسر ياسر كيف تفتق. انا حبيت نود بها بنتي. نحط لكم التصويره نتاعها لهنا البنات باش تشوفوها اكثر. هذه هي بنتي، ما تحبش يعني ceinture، تحبها هكا بالطريقه، تحب الشكل ياسر. قطعه مزيانه ما فيها باس، بالكتاب نتاعها بالطبيعة بال garantie. هذه هي البنات، نحط لكم تصويرتها. راهي تفتق تفتق محليها، عجبتني فلاشتني، نزلت ما عطيتها لهاش. donc البنات باش نخليها اللي نشري ولدي وبعد نعطيها لهم مع بعضهم. هذه بمناسبة معناها قرايتهم، نجاحهم في قرايتهم. ياسر كعيبة تفتق مزيانة ما فيها باس. راهو كنودو صغيراتنا نودو وليداتنا ما فيها باس. donc خرجتي ماشي خسارة، خرجتي كانت لبنتي. هذه هي تجي emballée بالطريقة هذه ويعطوها لكم زاده في باكوها كما هكا. ان شاء الله ربي ينجحها وربي يوفقها وربي يعطيها الوقت الطيب. هذاك علاش قلت والله خليني نصور لهم. كنت باش نصور البنات، قلت ça sert à rien، وبعد قلت لا خليني نصور لهم شنو من الخرجه، شنو شريت. ان شاء الله déjà عندي برشا حاجات البنات ما صورتهمش الحقيقه. ان شاء الله كل مرة باش نهبط لكم حاجة نصورها لكم، نهبط لكم باش تاخذوا فكره. والفيديو هذا déjà صورته لكم خصيصا باش تاخذوا شوية فكرة صغيرة على ال solde. ما نجمتش نصور لكم كل شيء خاطر مزروبه، وفي نفس الوقت رجعت لبنتي. déjà البنات بنتي في ال clinique dentaire، donc تقابلت اني وياها غادي وروحت اني وياها، قعدت كلي نمشي، ما نجمش التصوير يشد برشا وقت. Donc صورت اللي نجمت نصوره والباقي ان شاء الله كان نصور لكم زاده كي نخرج مرة اخرى، نزيد نصور لكم ال soldes عشان نكون خفيفة الظل عليكم. مدام حنان، نشكرك برشا على التعليق بتاعك. طمني ديما عليك، ديما ابعث لي commentaire، خاطر انا راني فرحانة كي تبدا انت في ال chaîne بتاعي ديما تسال عليا وديما تسال على الصغار. ربي يفضلك وربي يعطيك الوقت الطيب، وان شاء الله ان شاء الله يا ربي يشفيك ويعافيك وترجع لنا سالمة غانمة، وربي يشفي كل حد مريض في الدنيا هذه. Donc داك علاش وليتي جزء من ال chaîne نتاعي، ديما نسال عليك وديما نحب نطمن عليك ونسمع اخبارك. ان شاء الله نتقابلوا في ساعة الخير عزيزتي، وان شاء الله بالك الله اعلم، ان شاء الله تكتب هكا نتقابلوا شي مرة في تونس، الله اعلم، كل شيء بالكتبه. نشكركم ياسر على التعليق نتاعكم. فما برشا سالتني زاد عاد باش منين شريتو différents robes، باش البنات نشري كل مرة من بلاصه، نشري كل مرة من بلاصه. مرات تخلط عليا باش يتخلط عليا، ما عادش نجم، مرات ننسى الاسواق، افهموا انتم. مرات البنات خاطر كي ناخذ دبش مرات يعملوا لي 10%، ناخذ كمية نتاع دبش، فما magasin تدخل في ال solde تعمل لك 10% de plus، 10% اكثر معناها فوقك ال solde هذاك. ومرات ناخذ قطعة deuxième 50%، تبدا هما زوز soldés وكي ناخذها تبدا deuxième 50%. ومرات البنات كل magasin وكيف يشرى. اما حاليا توا ولو عاملين 70%، كي هبطت انا نلقاهم عاملين 70% المجازانات الكل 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 الكل. ان شاء الله ان شاء الله نصور لكم باش تاخذوا فكره، surtout في شهر عندكم البنات شهر جويلية. شهر جويلية راهو شهر ال solde، يتيح ال solde في جنيف بالدم. Donc ديما نودكم في كل شيء، في كل مجالات، في الدبش، في الصبابط، في les ماركات، في الماعون زاده. راهو البنات مش كان الدبش والصبابط، راهو حتى في الماعون، في الاجهزة الالكترونيه، في ال électroménager، كل شيء كل شيء، حتى في les meubles، حتى في كل شيء البنات تلقوه solde 70%، كلها كيف كيف فرد وقت، خاطر من هنا لاخر جويلية باش يقص ال solde ما عادش موجود باش ترجع، خاطر نحن ال rentrée scolaire يرجع نهار 17 اوت. Donc من اول اوت توا نحن بدو يحضروا في ال rentrée scolaire، حاطين الكتب والكراتب والدنيا كل الكرارس وكل شيء، donc les affaires نتاع l'école. فما الناس تبدا تشري من توا، فال solde تشري من توا. Donc هذاك عليه البنات كي مشي يدخل اوت ما عادش مش يولي فما solde، مش ترجع الحياة الطبيعية ومش يرجعوا المجازانات ما فماش solde. واللي باش يقضي من تو ماذا به من تو لصغارو لل rentrée scolaire بتاعو يقضي لهم من تو. انا لينا تو كسيتها ما شاء الله، نقصتها حويجه بركة باش نكمل ناخذها لها، ومحمد علي نكمل نكسيه نتاع ال rentrée scolaire. بالنسبة لدبش الصيف عنده ما شاء الله، donc نكمل ناخذ له دبش ال rentrée scolaire، وهكا يا ربي لك الحمد ونغلق القوس هذايا نتاع الدبش والشريان، خاطر تجيش تغدي ال période هذيا مروحة و vacances وكل. Donc ونغلق من بعد موضوع الشريان، ولازم الواحد زادا يعمل économie باش كي يزيد يروح مرة اخرى ينجم يشري حاجات. هذاك عليه خاطر راهي ريتها مصاريف كبيره. دروشي كي الشريان هذاك كله تقولوا راهي مصاريف صغيره، لا بالعكس راهو مصاريف مصاريف. هو راهو مش تصرف حتى على الشوكولاته وباش تشري الشوكولا وباش تشري لي حاجات معناها تزا بيديك، راهو مصروف كبير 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 كبير. هذاك عليه الواحد يصرف من توا، ياخذ الحاجات من توا ومن بعد يرتح، خاطر بما انه solde يرتح، بعد ال solde يرجع واحد يبدا مرتاح، كل شيء متوفر، كل شيء شارينه، مرتاحين. حتى الصغار كي يرجعوا لقرايتهم تقعد حاجات بسيطة نتاع les affaires نتاع ال cycle ولا حاجة كيما هكا، donc ناخذها لهم و c'est bon. الحمد لله والشكر لله. نشكركم على تعليقكم الباهي، كلكم تدعموا فيا كلكم، surtout الفيديو اللي فات ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اقعدوا معايا البنات خاطر باش نصور لكم ان شاء الله ان شاء الله، بطبيعتي راني باش نهبط لكم الفيديو باش نصور لكم بال détail نتاع les soldes. période دي مش قاعدة معناها مرة نصور، اما نحاول نهبط لكم كل نهارين ولا 3، نحاول نهبط لكم اللي صورته، خاطر ال période دي البنات زاده في نفس الوقت عندي حاجات اخرين نعمل فيهم البنات à part معناها باش نصور لكم، خاطر التصوير ياخذ برشا وقت، وانا ما عادش عندي الوقت اللي يكفيني باش نقعد انا نهار نصور ونعمل في المونتاج ونعمل في ذاك كل كينا. Donc ما عنديش الوقت. نحاول نصور لكم surtout تو période de solde، نحاول نصور لكم ال solde على عينيكم باش تشوفوا ال solde هنا وال solde في تونس. انا في تونس الحقيقة ما فماش solde، حسيته ماهوش solde على حسب الماركات اللي هنا كاين يعني moins cher ورخيصه، وغادي كاين اسواق وغاليه ودنيا والكل، واللي عنده صغار ربي يكون في عونه بصراحه. كيفاش تو احنا هنا كاين باللي راهو حتى كي نشرو بالنسبة للمدرسه، راهم الكتب يعطوهم في المدرسه، فهمت؟ المدرسة هي اللي تعطي الكتب. في تونس لا، انت تشري كتب على روحك. هنا تشري له sac والا تشري له هذيك الادوات والكل و c'est bon، ما نمشي حاجة كبيره، مش الادوات الكل، زاد حاجات بسيطة وكهو. بالنسبة غادي في تونس ما شاء الله، هي طبليات، هو صبابط، هو كساوي، هو دبش، هو دنيا، الحصيل ومصروف كبير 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 كبير. ربي يكون في عونه وربي يرزق كل حد عنده صغيرات، ان شاء الله ربي يرزقه وربي يفضله وربي ينجحهم وربي يعطيهم بالوقت الطيب. وان شاء الله البنات انا ما نبطاش عليكم، ان شاء الله راهو داير راني هاني نحكي لكم بالواقع، ان شاء الله ما نبطاش عليكم. نهبط لكم كل ما نخرج نعمل نظر على solde راني نهبط لكم. مرات نخرج البنات vite fait باش نشري حاجات خفيفة ونروح كاهو، ما نجمش نصور لكم، معناها ما عندي الوقت ما يتحكم فيا، فهمتوا؟ ان شاء الله نكون خفيفة الظل عليكم.